الجمعية الوطنية. حقنا الجمعية الوطنية، حقنا هو البرهان لا يهان المعتدي، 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 هو البرهان لا يهان، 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 هو البرهان لا يهان. ضد الوزير ماضي، ضد الوزير ماضي، ضد البرلمان ماضي، أجل العدالة ماضي، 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 وانا عايز نقول الصريحة ديال هذا النساء اللي بالفعل يعانون من السياسة ديال هاد الكفار، لان هاد الناس راه الملحدات اللي ما كيجراش ديالهم وهم السيارات. الناس يطلبوا دابا في هاد البلاد غير واحد البقعة، وعباد الله الناس ولاو يطلبوا في المغرب غير 50 60 متر باش يديروا ولادهم ما لاقيهاش. جوبا سيدي بارك الله فيك، جينا عند رئيس العامل، جاو حبسونا، حبسنا رئيس البلدية وعندنا القيد وهزنا سميتو هو رئيس الدايرة، هزونا من هنا ودونا، قالوا لا غادي نديرو معاكم حل وغادي نعطيو لكم المشروع ديالكم، وداونا ووروه لينا، وشوية من رجعنا عندهم قالوا لنا راه مازال ما داروا معانا حتى شي حل، راه والو، وزيد قول دابا غيكونوا علينا إلا ما بغاوش راه غادي نمشيو للبلدية ودو حصيرنا ودو ولادنا ودو كلشي وقعدو تاني. والله يعز الجمعية اللي واقفة معانا بلا غش بلا سوا، الله يحفظهم والله يحفظ الشعب اللي واقف معانا هاد النهار ديال اليوم، الله يخليهم الله يخليهم عليهم، الله يخليهم يسترهم، الله يسترهم على الحق ديالهم، الله يجعل ربي يخليهم عليهم، وما كاين خويا حق في الدنيا راه والو، كنوضعنا حقنا كيكتبوا علينا هاد الناس الدافي، كل واحد داير بلاصتو وكل واحد داير علاش داير ولادو في الخدامين، كل واحد داير في وحنا ولادنا وحياتنا دايرين في الزنقة، وليداتنا والله العظيم اخويا لابسين مكرين كيبقى واليوم توقفوا والحرب ولا واليوم توقفوا احتكام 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 ولا واليوم توقفوا. والنساء خاصة، يعني حنا كحركة تلفزيونية ولا كمناضلين كشبيبة تلفزيونية كتضامنوا يعني تضامن مبدئي ولا مشروط مع الشباب المعطل، وتنقول لنا ما خدموش هاد الناس بحال ما قريناش حنايا، وهاد الناس اللي ما ساكنينش بحال حنايا ما ساكنينش، يعني الوضع ديالنا كلنا يعني شعب كلنا علينا يعني كادحين كلنا، ومصيرنا هو مصير واضح، تهميش المغرب واضح، الاستبداد واضح، كنطلبوا بالكرامه، كنقولوا حنا انسان يستحق العيش بكرامة بعداله اجتماعية، يعني بكل حرية، يعني الا كتلام يعني كنزدو هادشي اللي واقع حاليا. كلام تلميذ شحال ديال 20 فبراير تعتقل الزيادة من 23 تلميذ. من ذنب، لانه كيوقع عباد الله. هادشي يعني ما كاين، هادشي ماشي معقول. يعني اي واحد في هاد البلاد خرج للزنقه، خرج للشارع، تيقول لا، تيقول لا، تيقول وفق عباد الله، راه كيتعتقل، كيموت، يعني كيتسجن. وتنقولوا حنا وحده، القوة ديالنا الوحدة ديالنا. يعني نتوما خدمتوا راه حنا خدمنا، نتوما سكنتوا راه حنا سكننا، حنا قرينا راه قريتوا نتوما. يعني راه الوضع في المغرب راه هو واضح وباين. يعني يجب النضال، النضال هو الحل، النضال هو البديل. وكما قال الرفيق اللي عطاتنتو حتى حنا غنعسو وبلا كواش، ما بقاش خاصنا كواش. حنا حاليا في السجن، كنموتو هنايا، راه السجن احسن من هنا، راه السجن عايشين الناس. يعني وتنقول حنا كتساند ديال اكادير مستعدين يعني نعتصموا، مستعدين نستشهدوا، مستعدين نتعتقلوا من اجل هاد المطالب اللي هي مطالب ديال الشعب المغربي. راه ما هازين والو، باغيين نخدموا، ما هازين والو، باغيين نقراو، راه ما كنقراو لا والو. مور العطلة كاين الاضراب ديال الاساتذة، ماشي كنزيدوه كذا، نقول كنتضامنوا مع الاساتذة باش تحققوا لهم يعني المطالب ديالهم. تا هما راه تيموتوا، تا هما الا ما تخلصوش راه ما غاديش يعيشوا. يعني راه كامل الشعب المغربي كات باين كيموتوا، جوج ديال الناس، ربعه الناس كيتسرقوا فلوسنا. فين هو الفوسفات؟ فين هما الثروات السمكيه؟ فين هما المعادن؟ فين هو البحر؟ يعني كلشي مشى، ما كاينش شي حل. وتحية نضالية، ولا تدوا على يديكم حرارة. فقط الشبيبة التلاميذيه نضالاتها، اذا حتى لهنا دابا غادي وصلنا للنهاية ديال النضال ديالنا، غير على اساس ان هاد النساء اننا حنا يعني معطلين ملزمون، نقول ملزمون يعني بالطلب معهم، اي حاجة غديروها الناس ديال السكن راه الشبيبة غادي يتضامنوا معكم. يعني اللي بقى دابا غير نبقاو على اتصال، وراه 20 فبراير راه كاينه يعني تجتمع وتتفق على نفس المطلب، ودمتم من النضال وتحية نضالية. الغبار ما جيب الدنيا خبار، شتينك في الغبار.